مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير. رجعت لكم بوصفة كتير طيبة وكتير طلبتوها مني، يلي هي البانكيك. هي من الوصفات الحلوة الجدا لذيذة. رح نعمل مع بعض ألذ ميني بانكيك ممكن تعملوها بالبيت بطريقة سهلة وبسيطة، وأهم شيء إنه رح تنجح معكم من أول مرة، 1,000,000%. بوعدكم. يا ريت لو عجبتكم فكرة الفيديو لليوم ما تنسوا تضغطوا على زر اللايك وتشتركوا بالزر الأحمر يلي بأسفل الفيديو تنكبر عائلتنا الحلوة أكتر وأكتر. ويلا تنبلش الوصفة. بداية بدي أعمل الباتر ميلك. إذا ما عندكم باتر ميلك ما تعتلوا هم أبدا، بتجيبوا كبايتين من الحليب مثل ما أنا عملت. كبايتين حليب بدهم يكونوا دافيين. إذا أكتر من الدافي بشوي صغيرة مش مشكلة أبدا. بضيف عليهم ملعقة طعام من الخل الأبيض. إذا ما في خل أبيض حطوا ملعقة طعام من عصير الحامض. بحركهم مع بعضهم بشكل كتير منيح وبتركهم 5 دقايق على العد. بلاحظ إنه فصل عندي، شايفين كيف عم شيلها بالملعقة؟ صار شكله هيك قريب على اللبن اليوغرت الزبادي. هذا هو الباتر ميلك. على طول بعطيكم خيارات إذا مش متوفر عندكم المكون المطلوب. هلأ بدي 50 جرام من الزبدة، طبعا بدي دوبها. كل ما كانت نوعية الزبدة أطيب كل ما أثرت على طعمة البانكيك. وبدي بيضة وحدة، يفضل تكون بحرارة الغرفة تعطيني نتيجة أفضل. وملعقة صغيرة من الفانيليا. وملعقتين طعام من السكر الحبيبات. هلأ رح أخلطهم منيح مع بعضهم بالمضرب اليدوي. الفانيليا أنا عملتها على إيدي. رح أترك لكم الفيديو تبعه بآخر هذا الفيديو. هلأ رح أضيف كبايتين من الدقيق القمح. طبعا ضروري يكونوا منخولين، أنا نخلتهم على جنب وحطيتهم بالكباية وضفتهم قدامكم. وملعقة من البيكنج باودر كمان لازم تكون منخولة. ورشة بسيطة من الملح توازن عند النكهات. هيدي هي وظيفة الملح. هلأ بخلطهم كلهم مع بعضهم تيمتزجوا كتير منيح. بيطلع عندي الخليط أسمك من خليط الكيك يلي بنعمله بالعادة. شايفين كيف؟ قريبة عليه بس أسمك بشوي صغيرة. هلأ ضروري غطيها واتركها على جنب ترتاح 15 دقيقة. بشعل النار. شايفين النار؟ بدي احكي هون ملاحظة كتير مهمة، انه ضروري حمل مقلاية على نار عالية بهذا الشكل، بعدين بخفف النار وبلش اخبز البانكيك. هيدي من الملاحظات الجدا مهمة، ما بتفشل معكم ولا حبة ابدا بوعدكم. اللي ما عندهم صاب ما تعتلوا هم، انا رح استعمل هيدا الشي. اكيد في شي بيشبهه بكل بيت مثل البريق او اي شي فيكن تسكبوا منه. ببلش اسكب هيك دوائر صغيرة. انا صغرت الحجم قد ما فيني تيعطيني الشكل يلي انا طالبته. انا كنت حب يكون القطع صغار، نفس المنظر يلي بناكلها بالمطاعم. تعرفوا هيك وصفات بنكون نحن اخدين فكرة انه لا، ما بتنجح بالبيت. اذا ما اكلناها بالمطعم ما رح نستمتع بلذة نكهة البانكيك الحقيقية مثل ما بناكلها بالمطعم. يعني بالمطعم نحن بنظرنا انه اطيب، هي لا ابدا. فينا نحن بشوية اسرار وتركات نحصل على نفس النتيجة بل افضل بالبيت. دايما بتسألوني ليلى الكوب اللي انت بتستخدميه قد ايه بالساعة، كم مل او كم قد ايه ساعته. على طول بقلكن ما تدققوا على هيك تفاصيل منا مهمة جدا. يعني الكوب اللي شفتوه انا بايدي هو نفسه المج اللي موجود باي بيت يلي بنشرب فيه نسكافيه، بس ضروري نكمل المكونات تبعنا بنفس الكوب. هذا هو الشيء المهم اللي لازم نركز عليه وبس. هلا بالنسبة لقطع البانكيك ضروري نقلبها. نحن هون مش عم نعمل قطايف بقشطة، لا، البانكيك بيختلف. ضروري نقلبها ونعطيها هالتحمير الخفيفة من تحت. هي ما حتتحمر مثل هذا الوش اللي شايفينه، لا، حتاخد هيك لدعة خفيفة، بس ضروري نقلبها.
شايفين المنظر ما أحلاه وقديه مرتب بدون أي مصب أو أي استعمال أدوات خاصة للبانكيك. مين بيصدق إنه هذا البانكيك المخبوز على جنب معمول بالبيت؟ أنا بعرف المصب سعره منه رخيص، سعره غالي شوي صغيرة، لأنه بيجي معه القاعدة تبعه وحسب هو أنواع بالنهاية، وصدقوني فينا نستغني عنه، أنا أصلا ماني جايبته. طالما فيني استبدل مكانه أي بريق صغير رح يطلع عندي نفس الشكل، بحس انه وجوده كترت غلبة بالمطبخ. شايفين اللدعة يلي اخدتها قفا كل حبة بانكيك؟ بهذا الشكل بدي اياه، مش اكتر من هيك. انا بعرف في ناس حتسألني ليلى انت دهنتي المقلية او حطيتي زبدة او زيت؟ لا ابدا، هي هال50 جرام زبدة يلي حطيناها مع العجينة هيدي تعطيني، يعني بتخليني اكون متأكدة انه البانكيك ما حيلزق عندي. طبعا ضروري المقلاية او الصاج يلي انا عم بخبز عليها البانكيك تكون ما بتلزق، مثل الجرانيت والتيفال والسيراميك. انا اليوم مستعملة الجرانيت، صراحة السيراميك ما حبيته ابدا، يعني احسن شي الجرانيت والتيفال. بس اذا استعملتوا حديد او ألمنيو او ستانلس على الاغلب لازم تدهنوها. والناس اللي عم تسألني يا ليلى فينا نستخدم حليب البودرة إذا ما عنا حليب سائل؟ طب شو بنعمل؟ ما بنعملها للوصفة؟ لا أكيد فيكم تعملوها. مكان كل كوب حليب سائل أنا حطيته حطوا ملعقتين طعام من الحليب البودرة مع كوب من المي الدافية، بيطلع عندكم حليب سائل، وفيكم تعملوا الوصفة وبتنجح معكم بنفس النجاح تماما. والفانيليا يلي انا استخدمتها مثل ما قلت لكم انا عملتها على ايدي، شو بحكي لكم على ريحتها، مش معقول عن جد. يعني انا كنت اشتري الفانيليا جاهزة، الفانيليا اللي بتجي على شكل السكر، ومرة جبت الفانيليا السائلة قريت عنها صراحة انه قالوا لي مش صحية. قبل ما اكمل حديثي، شايفين حبة البانكيك كيف حملتها بين ايدي؟ يعني ما قدرت قاوم، ضروري اكل قبل ما اضيف لها اي عسل، اي نكهة، اي طعمة تانية. طعمتها هيك كأنكم عم تاكلوا هيك الكيك السبونجي وبالأطيب. تنرجع لسيرة الفانيليا، انه قالوا لي الفانيليا السائلة مش صحية، ما بعرف مدى صحة هالكلام. المهم انا جبت فانيليا طبيعية وعملتها بالبيت بطريقة جدا ناجحة. هلا باخر الفيديو حكون حطيت لكم طريقته بفيديو تاني. هون انا البانكيك صار عندي جاهز، صراحة عملت عندي كمية جدا وفيرة، بس هني هول الكبيتين الطحين نفس الكميات اللي شفتوها قدامكم، هي نفسها طلعت عندي كل هالكمية. وبالنسبة لطريقة تقديمها، هيك بتتاكل بالمطاعم بكوب او كاسة، بحطوا الميني بانكيك، قطعة زبدة صغيرة ورشة عسل. طبعا مين بيضمن انه اللي عم ناكله بالمطاعم هو عسل او الزبدة تكون نوعيتها منيحة؟ فانا عندي هون عسل نحل طبيعي 100%. يعني انا فيني اقدم هيك كوجبة كفطور لأولادي او لعائلتي، وضميريا انا مرتاحة 1,000,000%، وبياكلوا بدون ما يعذبوني. يعني صراحة ما في ولد ما بيحب هالوصفة، بتحسوا كأنكم عم تضيفوا كيك او سبونج كيك. كتير الولاد انبسطوا بهالوصفة، طعمتها كانت أكتر من رائعة. فيكن إذا بتروحوا على الشغل تاخدوا معكم بتبروير صغير أو بلانش بوكس، تحطوا كمان الميني بانكيك وترشوا عليها العسل وقطعة زبدة. إذا بتحبوا تزينوها بشوية بلوبري أو التوت البري أو فريز مقطع، حتاكلوها بالشغل وأنتم مبسوطين. طعمتها كانت أكتر من رائعة، بنصحكم جربوها. إذا جربتوها اكتبوا لي تحت بالكومنتات، حابة أعرف رأيكم، لأن أنا متأكدة رح تطلع معكم النتيجة مثل ما طلعت عندي تماما. عشرة تلتزموا بالملاحظات يلي ذكرتها خلال الفيديو. أهم ملاحظة هي الغاز. شايفين كيف طرية، كيف بتنطوى معي بدون ما تتشقق؟ يعني أنا بستحلى أحضر فيديو إن كان على يوتيوب أو أي مواقع تواصل اجتماعي تاني، إنه يحملوا البانكيك ويطوها هيك، ما بيحملوها لأنه رح تتشقق معهم. شايفين أنا بحركها، بشيلها، بحطها،
وحطيتهم أنا فوق بعضهم بدون أي منشفة، بدون أي قماشة مطبخ، وما لزقوا ببعض أبدا. هيدي أنجح وصفة للبانكيك حطيتها بين إيديكم أحبائي. بتمنى من كل قلبي تكونوا عم تستفيدوا. كومنتاتكم كتير بتفرحني، كل مرة بتكتبوا لي فيها يا ليلى نجحت معي الوصفة، وعن جد يعني هذا الشي بيسعدني قلبي. وهلأ احضروا فيديو الفانيليا ليلي بيهموا الأمر. أنا حطيته بالآخر تا ما يكون الفيديو طويل عليكم. إني جبت هول الفانيليا، بتجي هذا الطبيعي، هذا الفانيليا هيك بيجي شكله للناس اللي ما بتعرف. صراحة هو سعره منه رخيص، بس بيعمل عندكم كمية إذا بدكم تقيسوها إنه تشتروا فانيليا كل مرة شوي صغيرة من السوبر ماركت، بهيدي الطريقة أوفر لكم. طلعت أنا وحدة، أنا كنت شارية 2 مثل ما شفتوا، طلعت وحدة منها لأنه كل وحدة بتعمل عندي تقريبا مج كبير من النسكافيه فانيليا. هلا حتشوفوا كيف شقيتها هيك بالنص. هي بتجي طرية منا مجففة أبدا. في ناس بتفكرها أنها مجففة حتكون قاسية، لا هي طرية. شايفين كيف شديت السكينة عليها من الطول للطول، طلعت من قلبها هذا الأسود، هذا الفانيليا. بتجي هيك بذورة نقط صغار صغار. حاولت قد ما فيني ألقط لها صورة واضحة. باخد عندي مج من السكر الحبيبات، حطيتها بفرامة، بالفرامة أو الكبة مثل ما بتسموها، وهي هيدي النقطة الصغيرة هاي حتعطيني نكهة الفانيليا المطلوبة يلي أحسن من اللي بنشتريها من السوبر ماركت. طبعا العيدين أنا ما فرمتهم، أنا فرمتها بدون العيدين، بس بهيدا النتفة الصغيرة يلي طلعتها من قلبها فرمتها مع كوب من السكر وحطيتهم بالقطرميز. شايفين النقط السود؟ هذا هو الفانيليا. وطبعا هوليك ما رح كبهم، رح حطهم هيك بالقطرميز تتعزز النكهة أكتر وأكتر. شو رأيكم بهالطريقة؟ يعني أنا عندي وحدة من هيدي الفانيليا بتضل عندي يمكن أكتر من سنة. وهون رح يخلص الفيديو تبعي لليوم أحبائي. آخر شي بقلكن إني بحبكن كتير، وباي.